السلام عليكم اصدقائي، كيف الحال؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة la fermière سناء ومع فيديو جديده. la vidéo ديال اليوم خصصتها لكم باش نعلمكم البلاصة فين تقدروا ديروا الشوكة ديال العضلة ولا l'intramusculaire. خديت لكم صدر ديال الدجاج وقسمته على 4 في كلا الاتجاهين باش تقدروا تعرفوا فين ديروا الشوكة في الجهة اليمين وفي الجهة الشمال. بالنسبة للعضله ديال المريض، نتوما ديما تخيلوها انها مقسمة على 4 ديال الاتجاهات. نتوما كتمشيو لهاد الجهة الخارجية هنا فين كديروا الشوكة، هنا ما كتقربوش للجهة الداخلية. الجهة الداخلية que ce soit الفوق ولا لتحت بعدوا منها لانها كتكون قريبه على الاعصاب، قريبه على les nerfs. نتوما كتمشيو للجهة الخارجية والجهة الفوق، ما غاديش تمشيو للجهة لتحت، تمشيو للجهة ديال الفوق. Alors بالنسبة للشوكه، كتشوفوا هاد الشوكة كتشوفوا الفتحة ديال الشوكة كتخليوها هي اللي الجهة الفوق. علاش ما نقلبوش الشوكة ونديروا الفتحة الجهة لتحت؟ لان داك الفتحة الجهة لتحت كتسبب لنا واحد التمزق ديال الانسجة اللي كيدير لنا واحد الالم عند المريض اللي هو قاصح وغادي énerver كم في الوقت اللي غتكونوا نتوما خدامين. هذه بالنسبة للحاجة الاولى. بالنسبة للحاجة الثانية، اذا كان المريض غليظ راه مزيان، اما اذا كان ال malade رقيق يعني cachectique ولا كيكونوا des malades اللي هما ضعافين، خذوا العضلة هكا، خذوها بيديكم هكا باش تشكلوا حتى نتوما لراسكم واحد العضلة فين غادي ديروا داك الشوكه، لان كاين les malades اللي كيكونوا مساكن ضعاف بزاف. خذوا هكا العضلة، شدوها بيديكم باش كتبان لكم العضلة ومنها كتنقصوا حتى الالم باش ما كيكونش الالم قوي عند المريض. هذه من ناحية اخرى. زائد ما خصكمش تضربوا البرا بشوية. دابا فحال مثلا الا درتو البرا بشوية راه ها كيفاش كيدير الجلد كيقاومها، الجلد كيقاومها، وهاد المقاومة ديال الجلد كتسبب للمريض الالم. هذا ما خصكمش ديروا بشوية، خصكم une fois تحددوا الجهة فين غادي ديروا الابره بسرعة. ها ما تخافوش، بسرعة كضربوا الابره بسرعة. et après من بعد ما كضربوا داك الابره كت aspirer يو، aspirer يعني هكا كتطلع شوية، هادي كت aspirer شوية. اذا شفتوا راه كاين غير الهواء راه c'est bon، كت injecter يو ال traitement ديالكم. اما اذا aspirer تو شفتوا طلع لكم le sang، حيدوا الشوكة. اذا طلع لكم le sang ولا طلع لكم شي liquide حيدوا الشوكة، حيت ما خصو يدخل لكم حتى شي حاجة، خصو يخرج غير الهواء وصافي. يعني كت aspirer شوية، mais كيبان لك صافي غير فقاعات هوائية، كتدفعوا ال traitement ديالكم. et bon courage. اذا عجبكم الفيديو واستفدتوا ما تنساوش ديروا like، abonnez-vous و partagez la vidéo مع صحابكم وصحاباتكم باش حتى هما يستافدوا، وتبارك الله عليكم.